Mes chers collègues, gestionnaires et juristes, je partage avec vous quelques astuces sur Word concernant la numérotation des pages, des titres et la génération automatique de la bibliographie. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter sur WhatsApp. Alors, la première des choses, on va modifier la taille et la police de nos projets fin d'études. هنا خديت غير واحد l'exemple. Alors هنا قالت لنا البروف خصنا نخدمو Times New Roman. Alors j'ai sélectionné mon contenu et j'ai choisi la police Times New Roman. عندنا pour la taille, عندنا 12 pour le texte, 16 pour le titre, 14 pour le sous-titre. Alors on a le texte entièrement, c'est qu'on la taille ديالو 12. Voilà. Et on doit le justifier. Justifier le texte, عندنا deux choix. Soit on clique sur CTRL-J, soit on choisit sur paragraphe, justifier. Répartir votre texte de manière uniforme. هادشي هنا كاين في كاع لي فيرسيون. الا كتخدموا بشي فيرسيون اخرى تقدروا تسولوني ماشي مشكل. Alors هنا pour la numérotation ديال les titres. Alors هنا عندي prospection LinkedIn غيكون هو le grand titre وعندي لتحت les sous-titres. Alors غادي نمشيو للباراغراف. غادي نمشيو لهادي liste à plusieurs niveaux وغادي نختاروا هادي تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3. علاش؟ حيت هذه هي اللي غتسهل علينا اننا يكون عندنا سومير اوتوماتيك ويكون مقاد. ضروري تختاروا هذه اللي فيها تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3 باش نقدروا نخدموا بلي ستيل. alors une fois تنكليكيو عليها تيبان لينا هنايا تيتر 1 تيتر 2 هذا يعني تيتر 2 يعني هو لو سو تيتر. نوركو على اليمين ديال لا سوري ديالنا et on clique sur modifier. وهنا غيبان لينا لا طابل باش نقدروا نموديفيو لو ستيل ديال لي تيتر ديالنا. alors هنا sur le grand titre قلنا شحال؟ قلنا 16 pour le titre. ها هي 16 Times New Roman. نديرو هاد ليسباس هذا ما بين لو تيتر et لو باراغراف. هنايا لي كولور. alors هنا تختار البلو وهنا نمشيو للفورما ديال نيميروطاسيون ديالنا. انا هذه بغيت نخليها لي بارتي ديال مون بي اف. بارتي 1 غنديرها باولا رومانيه، بارتي 2 غنديرها بثانيا رومانيه. لي غران تيتر انا بغيت ندير ليهم هكا 1 2 3. تقدروا تختاروا هادو لا غران ا غران بي غران سي على حساب داكشي اللي قالت لنا الاستاذه. الوغ انا غادي نختار هذه. اوكي هو كلشي مقاد. كليك سور اوكي. اي غران تيتر عندي il suffit juste de le sélectionner. هاي عندي observation. ها هو غران تيتر ديالي غيتقاد. عندي شي تيتر اخر ها هو لي مويان كونساكري. نمشي غير هادي. هاي مزيان. دابا نمشيو للسو تيتر. سو تيتر عندي انا هنايا في التروازيام هادي. ها فينانسمون ها هي غران 4 باش سيليكسيوني ليا كاع. ها هي صافي. هنا عندي لي سو تيتر. ها هو لي مويان اون بيرسونيل. هاي عندي تيتر 2. انا ما بغيتش هاد 3 1 3 2 3 2 1. انا بغيتها مثلا بغيتها بوتي ا بوتي بي. غادي نمشي لتيتر 2 اللي هو السو تيتر ديالي. نوركو على اليمين ديال لا سوري جو كليك سور موديفي. هنا توجور تايمز نيو رومان. شحال قالت لينا 14 pour le sous-titre يعني جو شوازي 14. انا مبغيتش ندير الزرق ندير هذا اللون هذا نبدل شويه ندير هذا اللي عجب هذا. جو كليك سور فورما جو شوازي نيميروطاسيون. انا بغيتهم بوتي ا بوتي بي. انا هادو زعما فيهم بوين حيت انا درت 1 2 3 حيت درت انا هادو بغيت نديرو مع هادو باش يجيو مع بعضياتهم. جو كليك سور اوكي. ها هي دابا مقاده.
اي سو تيتر غادي نمشي ليه les équipements communaux هاي بي عندي هذا هاي تيتر هنا لاحظوا معايا مزيان هنا عندي السي هنا ما غنمشي في فريكونطاسيون نورمالمون خاص يطابا ليا حيت زعما صافي خرجت من 3 انا دابا في 4 يطابا ليا دي حيت هو في دماغو خصو يكمل على السي انا بغيت اش غندير غنسيليكسيوني دي نورك على اليمين ديالي ونختار غوديماغي هاي لو بيلون غادي يمشي ليا بي يعني ما بقاش دي او اف يعني صافي راه تغديماغا من الاول على حساب هذيك 4 كبيره ها هي لا بوليتيك تاريفيير ديالي هذا راه ماشي بي اف هذا غير واحد ليكزومبل خدمت به صافي ضروري اي حاجه تكليكيو على هذه سوا كونترول اس سوا هذه انغيستري باش ما يمشيش ليكم ما تمشيش ليكم لي موديفيكاسيون فوالا انا بغيت ندير السومير بغيت نديرو في باج بوحدها على هاد الباج هادي غنمشي لانسيرسيون ولا غنمشي لا ميزون باج حسن كاين هنايا نقدر نخدم بهادو ولكن من الاحسن تمشيو للميزون باج ها هي سودو باج واش بغيتها باج بغيت كولون باج سويفونت شنو بغيت انا بغيت باج واحده اخرى هاي طابات ليا باج فيرج خلي الكورسور ديالي هنا غنمشي انسيرسيون أه... لا باردون غنمشي لريفيرونس ماشي انسيرسيون هاد ريفيرونس هنا في غنديرو السومير ديالنا اولا لا طاب دو ماتيير وهنا اللي غادي نديرو فيها البيبليوغرافي هنا كاين اللي ما عندوش هادي كاين اللي ما عندوش هاد انسيري اون سيتاسيون ايتترا الا خدام شي فيرسيون قديمه غادي نوريه واحد لوجيسيال يتيليشارجي الا عنده ويندوز الا عنده ماك تنقلب ليه تيصيفط ليا ميساج راه غنوريه كيفاش الوغ بقاو مع لا طاب دو ماتيير هنا عندك لي طابل دو ماتيير كي سون ديجا بريديفيني وكاينين هادو اللي هما مانيوالمون يعني اللي تقدروا تعمروهم بوحدكم دونك دو بريفيرونس ديروا غير هذه زعما اوتوماتيك يعني على حساب هادوك لي تيتر اللي كنا صوبنا في اكوي اللي كنا صوبنا هنايا في ستيل لا طاب دو ماتيير ديالنا غادي تقاد انا مثلا غادي ندير هذه اش غيطابي ليا غيطابي ليا هنايا شنو هما هادو لي تيتر اللي كنا ديجا صوبنا وهادو ديجا غير اكزامبل راه خاص داكشي يكون هوموجين وهنايا واخا يبان لكم الكري نو فوز انكيتي با راه ملي غادي تامبريمي وغادي يبان داكشي كلشي مقاد حنا دابا سالينا مع لا طاب دو ماتيير مثلا بروف قالت ليا هاد لا بوليتيك تاريفيير مثلا وهاد لو بيلون حيدي خلي غير فريكونطاسيون فينانسمون ها انا نهبط لتحت جو ديفيل فيغ لو با قالت لي هاد لي دو بارتي يتحيدو هما حيدتو هنا غيبقاو ليا في لا طابل دو ماتيير ما غاديش نمشي نمسحهم غندير ميتر اجور لا طابل هاي خلات ليا غير فريكونطاسيون دونك هنا تتقادوها وتطلعوها للباج الاخرى هنايا هذا هو الطابل دو ماتيير اللي كيطابا دون مانيير اوتوماتيك اجي نمشيو للنيميروطاسيون ديال لي باج كاينه هنا بيد باج شنو بغيتي يكون فيه هنا بغينا نيميرو ديال لي باج
بغيناهم اون با دو باج، بغيناهم لتحت. هنا كيوريوك كيفاش بغيتيهم، واش هنا بغيتيها على الوسط، بغيتيها الجهه اليمين، بغيتيها فحال هكا. مثلا حنا بغينا نديرو هادي افيك دي فورم. ها هي البيت باج، هما تيبينو ليك لي باج ديالك. يعني لا طابل دو ماتيير راه ديجا راه دارت الارقام ديالها دون مانيير لي هي اوتوماتيك. وهنا راه كتقاد لالينيومون ديالك، شحال بغيتي شحال هادي، لي زانترليني، لي مارج. هنا مثلا نمشيو لا مارج. هنايا لا مارج انا عندي 2 سنتيمتر، لا جوج ونص. جو كليك سور مارج بيرسوناليزي، وهنا غادي نقص. مثلا قالت لينا ساده، قالت لينا قالت لينا لي مارج يكونوا 2 سنتيمتر. انا غندير كلشي 2 سنتيمتر باغ اكزومبل. وهاد كرياسيون هادي راه على حساب النيميرو ديال الباج ديالك. اجي نمشيو للبيبليوغرافي، كاينه في ريفيرونس. هنا لو ستيل ديال البيبليوغرافي اللي بغينا على حساب البروف شنو بغات. وهنا باش نديرو لا ليست ديال البيبليوغرافي نديرو انسيري اون سيتاسيون، اجوتي نوفيل سورس. هنا لو تيب ديال السورس اللي عندك، واش ليفر، ارتيكل، اوفراج، سيكسيون، رابور، على حساب سيت ويب. يعني ندير لك هنا كاع لي تيب ديال لي سورس اللي عندك. لا جبتي شي سورس اخر تقدر تكليكي على اوتر وتكتب لا سورس ديالك كيفاش دايره. هنا مثلا انا جو دي فوالا جو دي نيمبورط كوا، مثلا ندير ليفر، مثلا auteur، afficher tous les champs bibliographiques. les champs recommandés مثلا نكتب j'ai un bourrin، le titre مثلا la chambre des dames. هذا راه غير واحد الغومو historique كنت قريتها شحال هادي. la chambre des dames année 2016، la ville Poitiers، maison d'édition مثلا table ronde. alors vous هنا غتعمرو كاع لي زانفورماسيون ديالكم اللي عندك، pays, région, France, département, province, les volumes. Voilà, entreprise, auteur. Je clique sur OK. نزيد واحد سيتاسيون اخرى. ها هما ملي كنكليكي سور انسيري اون سيتاسيون، مثلا انا درت غير هادي، راه ملي غادي طابيو لي سورس ديالكم راه تبان لكم واحد ليست هنايا كبيره. نزيد هنايا واحد ليست واحده اخرى، مثلا دانيال ستيل. هنا غومون واحده اخرى حتى هي Amédan, année, je me rappelle plus, je pense 2008. Ville, Paris. Maison d'édition, Poké, par exemple. Pays, région. مثلا Paris, région, شحال Île-France. هنا تخيلوا بلي عندكم لا ليست كامله. مثلا نتا شي سورس ما غاديش ديرها ولا غتموديفيها ولا شي حاجه، alors tu cliques sur gérer les sources.
هنا مثلا عندي هنا جوج. هادي واش بغيت نسوبريميها ولا نموديفيها. مثلا انا غلطت في 2008 بغيت ندير مثلا 2009 نقعدها. هنا مثلا ماشي بوكي، هنا نديرو طابل روند مثلا. هذا مثلا ماشي في باري، نقولو مثلا في نيس. les principaux documents actifs oui. بغيت نسوبريميها مثلا جو لو سيليكسيون صافي بقات عندي غير هادي. مثلا هادي لا ليست اكتيف نحيدها. فوالا يعني هنا vous modifiez la liste bibliographie ديالكم. فوالا جو كليك sur fermer. ملي تكتبوا هذاك الشيء كامل، تكتبوا لي سورس ديالكم كاملين، il suffit de cliquer sur bibliographie. ياك هنايا كاينين لي ستيل بريديفيني طابلو سيتي ايتترا. انا مثلا نختار هذه. الكونيكسيون عندي ثقيله. هاي فين مشات ليا؟ سوبريمي لا سيتاسيون. وين مشات ليا الكونيكسيون؟ مثلا انا عندي هنايا je veux insérer ma liste de bibliographie. هنا مثلا كتبت هنايا دوك لي سورس ديالي كاملين، غنكليكي sur bibliographie. مثلا انا اختاريت هاد الستيل هذا. هاي بيبليوغرافي. هنايا تخيلوا انه دخلتوا كاع لي سورس ديالكم، راه غادي طابه هنايا كامله وتختاروا لي باج ديالكم وكلشي. alors هنايا je partage avec vous quelques chaînes YouTube pour la maîtrise des outils bureautiques. هنايا à tête reposée. تقدروا فوالا تقدروا تفرجوا فيهم تستافدوا منهم في بلاصه ما تخلصوا دي فورماسيون اولا تمشيو دي سونطر ولا شي حاجه. كلشي كاين في يوتيوب. alors je recommande vivement هذا فيلم. دايوغ هاد لي شين كاملين كلهم كيهضروا بالفرنسي. الا مشيتو لهادوك المصريين وداكشي كيديروا فيرسيون انجليز. دونك هنا هكا حسن. عنده هنا اكسل الكور ومع لي زيكزارسيس، عنده الوورد، عنده الباوربوينت، عنده لاكسس. هنا توتيك. هنا الناس اللي عندهم اورديناتور ماك. الوغ هنا بالنسبه للناس اللي عندهم ماك هذا توتيك غيخدم ليهم بزاف. سينو هنا راه كيشرح وورد 2013 2016 واكسل 2016 الويندوز والماك. عنده لي زاستوس ديال الماك ايتترا ديال الايفون. الناس اللي عندهم الايفون. هذا دكتور اكسل سورتو جوجل شيتس تيشرح هادشي مزيان. وعندك لو فامو توم ريو. الوغ هنا اي حاجه ديال مايكروسوفت اوفيس غتلقاها عنده باوربوينت، عنده البابليشر، الاكسل، عنده الوورد. هذا كيشرح مزيان ديال الباوربوينت كونسيرنون لانيماسيون ديال لي سلايد، لي غراف، سور اكسل، باور كويري، باور بي. الناس اللي عندهم لي شيفر بزاف واللي كيخدموا بلي طابل. فوالا كاين هاد ماتيو حتى هو. هذا لانيماسيون ديال باوربوينت ولي فونكسيون اكسل اي لا بريزونطاسيون ديال لي زيكسبوزي. الناس اللي عندهم لي زيكسبوزي ولا هادشي اللي غادي نحتاجو في لا سوتونس. فوالا هادشي اللي كان. دونك ميرسي بوكو وسمحوا لي على الصوت ديالي. يلا محيده الدرسه دونك ما كنقدرش نهضر. وسمحوا لي حتى على البغوي اللي كاين عندي في الدار.